اتوقع واضح احنا فين. الله، يخت وبحر، ايش مسوي؟ ايش الافتتاح القوي هذا؟ اليوم شيء خيالي وشيء مجنون باذن الله. اليوم عزيمة دانتي، حتنبسطوا كلكم باذن الله. ما شاء الله. يلا قمص، يلا حبيبي. ثاني مرة اشوف اوسع من كذا. يلا تفضل. خلاص عرفت انك معضل وامورك طيبة وكل الناس عارفه انك معضل. ارحم امك، وسع شوي. شوف والله ماني قادر امسك، ماني قادر امسك. ما شاء الله تبارك الله. الجو الزين، دبي وبربيعه وبحر وقم، لا قمص عليك منه. نورت، وحشتني. وانت اكثر. كيف الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا حبيبي. انك تعاون تصير احسن من قبل بحول باذن الله. ان شاء الله. بس بقول لك شيء، نحفان، محلو، اللون، الشعر، خطوة جديدة يبي لك. البحر يجنن، البحر، الاجواء ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. شوف شوف شوفوا فين لقيت. وحشتني والله حبيبي، الله يسعدك والله. وانا اخيرا شفتك. انا حجز في دبي يومين والله. ابغاك تعزمني في بيتك. ابشر ابشر والله، ابشر والله، ابشر والله حبيبي، الله يسعدك. والله يا جماعة أحلى صدفة، أحلى صدفة والله. القوة بالقلب يا حبيبي. يا عمي اهدى بس، اهدى بس، امين بالله اسامة من هنا. لا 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 عدي لا لا حبيبي حبيبي حبيبي. يبي يبكي والله. ما في، انا ما جيت والله، ما جيت. تعال تعال تعال، ليش تهايط؟ يا اخي والله. ليه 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 تعصب عليه؟ فكرته ما يعصب والله. لا يعصب. حبيبي تعال. شوف اسكت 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 يا اخ يا حبيبي يا عيال، هذا مهايطي. بس بس بس، كل الدنيا ما في خوف والله، قسم بالله. حبيبي حبيبي، صل على النبي، صل على النبي. خلاص اهدى اهدى، relax، اهدى. ممكن تنزل؟ go go go، خلاص. انا باكستاني قسم بالله، انا ما في خوف والله. اخو العيال شدك يا عيال. لا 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 لا، شيلوا شيلوا، نزل ذا، نزل ذا، نزلوا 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 يا حبيبي. بس بس، نزل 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 نزلوا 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 نزلوا، خلاص روح، go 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 go، خلاص go. لا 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 لا، يحيى يا حبيبي، يرحم امك يحيى، امانه اهدى. والله لا اقتله. ايش؟ والله لا اقتله. جا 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 يا عمري. الله. ام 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 يا ربي يا عمري، كبيرة. بالعافية يا حبيبي. ابو طارق يا عيوني، لي كم ما شفتك والله، وحشني يا ابو طارق. والله اني ماني بوحشك يا نصر، والله وحشني يا ابو طارق. نسبة كم؟ شلونك؟ والله تمام، كيف الامور؟ انت الغالين يا حبيب قلبي. متى عرس اخوك؟ مدري تزوج خلص وطلع شهر العسل وجاب عيال، لسه باقي. الله يسعدك ابو طارق، ان شاء الله بيننا لقاء. هذا مخلد، ترك الابل وترك النياق وترك الطايف وجالس عند الدي جي هنا ومبسوط. يا ابن الحلال، هذا الحياة. احنا في دبي، دار الحي. هلا هلا، دار اخوان جاي. والله ونعم. وش تبى؟ وناسه وفلة حجاب وفلوس خير من الله، البل تقطع رجلين عن عرقي بيش. تحفي والله، مغرب الشراب من الابل ولا الشوك وهذا والمرجله هذه خلاص. المرجله اللي نفرطت فيها دورت، كون خليتها تدورت وزنها. الحياة الوسطية حلوة. اي عيشها الوسطية. الله. انا فهمتها، انا دوبني جاي فهمتها متاخر انت. دوبني جاي من اوروبا، اخذت في الكروز، تعلمت. تعال خلينا نسولف معك رحلة. تحكي والله، قول لي صار في اوروبا. شخص جميل، شخص لطيف، شخص حبوب. صح اني في البدايات يا جماعة اعترف كنت ما احبه. افا والله صدق يا سام. ليش؟ ما سويت لك شيء لانك مرضت ويمكن تموت، يمكن تغادر تشكيلة الدنيا وانا ما استسلم. يلا بسمع الصراحة. ايوه كمل. فيوم يعني قربت عن قرب يعني عرفته وهذا، قلت هذا ايش يقول؟ انا كنت افك سناباتي اقول ايش يقول؟ لان اللهجة كانت. وانا جالس مع مخلد احتاج مترجم يا جماعة والله. والله يا جماعة كانت رجل، هو اصلا يشوفني يقول هذا احتاج لمترجم، وانا اشوفه اقول هذا يعني طرطور. والله يا مخلد شوف، رغم اللي انت قلته ايه اني انا احبك من اول مرة شفتك في سناب، والله العظيم اول ما شفتك في سناب غازي انا حبيتك. طيب اسمعني، اول شيء الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وطالع من الشر ولا ترى مكروه، وعلاجك ترى بسيط يا ابو داود. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، لانك شخص لطيف ومحبوب وقريب من قلبي. الله لا يحرمني واحبك قلبك. واحب اتابعك يا عمري انت. فعلاجك اشك انه ما في المستشفى. علاجك اعرف انا، وقد مر علي نفس الحالة هذه، كرهت ام العيشة. تحس مالك خاطر احد مرة اكتئاب. ما دانيك ترد علي الهرجة ولا داني الذباب يوقع على خشمي. بالضبط. اي نعم، علاجك بسيط، تجيني وحلك عندي. طيب ايش العلاج؟ ابى اوديك معالجة تعطيك خوه جوا. ها؟ خوه جوا. دقيقة انت ما ينفع معك ابو حسن. يقول لي جوا. قلت استخدم خوه جوا. إيه؟ عاد ابو حشر مر على عنبر دخني. عنبر، هذا عنبر. قل لا اله الا الله. ملح موسى. قل ان شاء الله. مين موسى؟ موسى ما تعرف موسى، واحد من الجماعة عندنا. فك الفكوك. اسمع، قل ان شاء الله انك ما تصل مرحلة الصعود. اثق فيه ولا ما اثق؟ لا اثق. كذب والله الصدق الادوية. اي والله. في دواء اسمه فكه جوا؟ لا ما خوه جوا. ايه؟ خوه جوا. عنبر دخني، ملح موسى، فك الفكوك، تروح زي الحصان. بس ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. عقاقير، علاجات باذن الله. هذه اس باذن الله. حتى معدتك هنا شوف هنا تنظف. انت شنو تقزت معدة الرجال دفتها وراه. والله تنظف. صلوا على النبي الرجال. اسمع، انا اتمنى حاجة واحدة، انك ما تصل مرحلة الصعود، لانك لو وصلت مرحلة الصعود الصعود هذا بيصعب وضعك. فك الفكوك هذا بخور على الريق. صعود مين وفك فكوك مين؟ فهموني حبه حبه الله يرحمه. يا ابن الحلال ترى انا ثقافتي عالية في العلاج. انت جينا وجهل الموضوع. انا انت بالطيب. ايوه تعال وجهل. والله لا اجيك. بس خلاص. هاي خلاص. والجيب جاهز قدامك، تمهيد 40. لا بجيك بسيارتي. يا رجال سيارتك ما تنزل. سيارتك خلها في جده، تعال. حرة الروقه ما وبرجع طيب سليم باذن الله. ما ترجع طيارة. ها ترجع خط، ما في طيارة. ما مو طيارة، برجع اهم شيء سليم ان شاء الله. ان شاء الله العلاج عند الله، حنا ما سبب انا وبندر. نعم. وسيارتك ما تنزل. نعم. حره 40 كيلو تمهيده. بطنات زلزال. مين؟ البطناج. البطناج ما عندكم بجده بطناج. ما عندكم بجده. ما في. ترى انا الى الان ماني فاهم شيء، تبغاني اجيك الطايف ولا ما تبغى؟ خلاص اجينا خلاص بجيك وناخذ فكه جوا وناخذ عنبر موسى. عنبر دخني. عنبر ملح موسى تروش به عند النوم. يا صلاحك. فطشت حط طشت عندك. يا حفي جلدك حفي. هذا علاج كذا. اصلا من دورة المياه ما تصل السرير غير قد نمت. مرة يقضي عليك. ما ادري اثق فيه ما اثق فيه. فكك. لا بالعربي. لا ان شاء الله ان وضعك طيب. بس فكك. انا عند كلمتي بجي. فكك اسلامي. عندك شهرتين منطق. شوف اسمع اوكي خلاص ما يريد. اي هذا والله يا عمي جننت انا يا عمي. اسامة شو مالك؟ ما خليت احد ما تضربت معاه. لازم اعمل مشاكل انا، لازم اعمل. شو بتسوي؟ شنو هذا؟ جوا. لما ادخل جوا. ادخل جوا نخلص شغل نطلعك ان شاء الله. يا ابوي جننا يا ابويا. خلي روا هذا كذا 100 100 100 خلاص ما يريد والله قسم بالله. روا. هلا بهالجده، هلا بالغالين، هلا بالغالين. والله العظيم اني انبسطت يوم شفتكم. والله واحنا احد الله يا اخي، احن للمنطقة الغربية، احن لها والله يا ابو حشر، خصوصا اذا صاروا اجسام زيكم وقويين. ما معي غير احن لهم. احنا يعني القوة شكل، لكن هنا الصلاة على النبي حليب نياق. عافية. تكفى اسامة، ترى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الشهر هذا لا تفتح الشياطين. العيش الطيب، العيش الطيب ما شاء الله. الله يكفينا شر من في الشر. لكن هنا بروتينات، كلام فاضي، دف بس شكل. هنا والله العضيدات ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف والله تقول جيبي اللي وقفته في الباقي. وانت بتركب هنا ولا هنا؟ تبغى هنا؟ تفضل طال عمرك. انا اللي افتح لك يا حبي. ابشر حبيبي ابشر، والله لو تطلب عيني جاتك. حب ما حبيته البشر زمان حبيبي. حبيبي اسامة تفضل. يلا حبيبي زمان، بسم الله توكلنا على الله.